السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم عن حاجة اسمها الفلوت. تعالوا كده ندي مثال. هنحط بس صورة ونحط باراجراف. عندنا احنا اوريدي صورة، هنديها بس كده مفهوش اي شغل خالص، وهنحط باراجراف جواه مثلا اي حاجة. تمام، وهنعمل له رن. هندي بس للصورة ويدث وهايت علشان يبقى الموضوع باين. هنقول له 200 بكسل. تمام، ده كده. بصوا الصورة عاملة ازاي. نديلها هايت علشان كمان يقصر معانا الهايت. ده كده الصورة والباراجراف. الصورة اوريدي هي بلوك اليمنت، فاحنا طبعا عارفين يعني ايه بلوك اليمنت، فهتبقى واخدة الرو كامل لوحدها. والباراجراف برضو بلوك اليمنت، فاوريدي خلاص هي هتاخد برضو او هياخد اللاين كله او الرو كله ليه. تمام كده. طيب احنا لو عايزين ان الباراجراف يجي جنبه، تعالوا كده نعمل له فلوت. هنخلي بس ان الصورة هنقول لها فلوت رايت، فلوت ليفت، سوري. تعالوا كده نروح نشوف هيحصل ايه. نقف كده وهنقول لها فلوت ليفت. بصوا، خلى اكننا بالظبط الصورة دي بقت انلاين. تمام، والباراجراف جه جنبها. يبقى الفلوت بتخلينا ان احنا نقدر نحط الكونتنت او الاليمنتس جنب بعضها. تمام كده. تمام، بتاخد قيم ايه؟ بتاخد برضو ليفت ورايت او انهيرنت ونون. ليفت زي ما احنا شفناها كده اوريدي، الصورة احنا عايزينها ليفت. طيب لو عايزينها رايت، تعالوا كده نروح نشوف. بصوا الصورة بقت لرايت والكلام جه تحت جنبيها كمل بقية الرو بتاعه. طب لو عملنا لها نون، اللي هو اوريدي خلاص باي ديفولت، اللي هو هتاخد الصورة هتاخد اللاين كله لوحده. طيب تعالوا بقى لو عملناه انهيرنت معناها ان انت لو هي ليها بيرنت هتاخد الفلوت بتاعها من البيرنت بتاعها. تمام كده. يعني ايه بيرنت؟ يعني مثلا احنا عندنا ديف، فالديف بتاعها جواه صورة، والديف مثلا واخد فلوت ليفت، فهي اوريدي هتروح واخده فلوت ليفت. تمام كده. يعني تعالوا كده نعملها. انا عندي هنا الصورة مثلا هنحطها جوه ديف. تمام، هروح واخده الصورة دي كده وهقول له ان الديف انا عندي الديف هنقول له فلوت، هنقول له رايت. تمام كده. والايمج هنخليها فلوت انهيرنت. تمام، يبقى معناها كده الايمج المفروض الاقيها فين؟ الاقيها ناحية اليمين. تعالوا كده اهو. ليه ناحية اليمين؟ علشان هي خدت الفلوت بتاعها من البيرنت بتاعها اللي هو شايلها، اللي هو الديف. تمام كده. اي انهيرنت على طول افهموها، اي انهيرنت في اي لغة معناها ان هي بتاخد الخصائص بتاعته او المميزات اللي انت مديهولها او اللي انت مديه للبيرنت بتاعه، بيروح هو واخدها كوبي بيست ليه. تمام كده. ده مفهوم الانهيرنت في اي لغة. تمام، بتشوف الاب واخد ايه، اي تشيلدرن ليه هو بيروح واخده ليه بدل انت حاطط له ان هو انهيرنت للبيرنت بتاعه. تمام كده. تمام، يبقى احنا كده عندنا الفلوت. هتلاقوا في عندك ان انت لما بتيجي بتستخدم ساعات بتحتاج ان انت تروح مدي شويه elements فلوت. تمام كده، هتلاقي في الشغل وانت شغال. يبقى الفيديو بتاع النهارده بسيط جدا. اتكلمنا عن الفلوت وعرفنا ان هي بتخلينا ان احنا نقدر نتحكم في الاليمنتس عندنا، ان هي نخليها تيجي يمين او تيجي شمال. تمام كده. وبدل استخدمنا فلوت يبقى اعرف ان انت عندك الاليمنتس اللي بتبقى هي بلوك اليمنت ساعتها مش هتبقى بلوك اليمنتس، كلهم هيجوا جنب بعض. تمام كده. تمام، وعرفنا ان هي بتاخد اول حاجة اللي هي فلوت، بتاخد الفاليوز اللي بتاخدها فلوت اللي هي الرايت، وبتاخد الليفت، وبتاخد انهيرنت، وبتاخد النون اللي هي الديفولت. تمام كده. تمام،
الدرس سهل وبسيط، ولو حد عنده اي كومنتس ممكن يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.